Salam alaikum, ومرحبا بكم فيديو جديد على القناة ديالي. Alors aujourd'hui ça sera un haul pour mes derniers achats اللي خديتهم بالنسبة للبيبي ان شاء الله، وغادي يدخل في ليبيزود ديال لا مامون اي لو بيبي بيان سور، دونك غادي نحطها لكم حتى هي مع لا ميم ايبيزود. جيسبر هاد لا فيديو تنال الاعجاب ديالكم. شفتكم كيعجبكم بزاف نبارطاجي معكم لي اول لي بون بلان داشا، وميم منين تاخذوا حوايج باثمنه مناسبه ويكونوا مزيانين. دونك هادشي كامل غادي تشوفوه في هاد لا فيديو. الا كنتو جداد ما تنساوش تابوناو في لاشين، والا كنتو قدام فانا كنقول لكم دائما شكرا على الوفاء ديالكم. تابعوا معايا لا فيديو حتى التالي. الوغ بالنسبه للميزاشا دونك فانا كناخذ دائما الاغلبيه من كيابي وميم من السي واكيكي. دونك هاد لي دو ماغازون هما اللي كاينين دابا متواجدين عندنا بزاف يعني في الشرق بعدا، ومع هاد لو كوفيد هذا ما كنقدرش نخرج بزاف الاسواق، دونك كنختار يعني دي زونطوا اللي ساهلين وكنلقى فيهم كل شيء. دونك غادي نبارطاجي معكم شنو خديت، شنو الحوايج اللي خديتهم التواله. كنت ديجا بارطاجيت معكم اول، غادي نخليه لكم دايوغ هنايا وميم في لا باغ دانفو، وغادي نخلي لكم نحاول نبارطاجي معكم لي بري لي بون بلان وشنو كاع خديت. دونك اول حاجه غادي نبدي بها. الوغ اللي خديتها دونك غادي نشوف هنايا شنو كاين كاع. دونك هنايا كاينه اون سيرفييت ولا فوطه بالنسبه للبيبي، غادي نحلها لكم باش نوريها لكم نيشان. الوغ جايه لهذا الشكل، خديت فيها ميني، وكاين دوطخ موتيف لا دوطخ ديسان انيمي تقدروا تلقاوهم. انا خديتها بهذا الشكل، خديتها سامبل في الابيض وفي الغوز، وهنا كما قلت لكم فيها بحال هكا. جو مي رابيل بلو دو بري حيت لقيتو هنايا تحيد، جو بونس حيدتو. ما هي الشكل ديالها. الا لقيت في لو سيت ولا تفكرت لو بري غادي نخليه لكم بيان سور في لا فيديو ولا في لا باغ دانفو. دونك هذا كوم بروميير ارتيكل اللي خديته من سي واكيكي. دوزيام شوز اللي خديتها من نفس لو ماغازان. دونك فوالا هادو فريمون حوايج اللي كنت كندبر عليهم. دونك خديت هنايا دو تريك اللي غادي نبارطاجيهم معكم. دونك انا خديت هاد الكوفرتور و لو درا و لو الكوسان بيان سور. دونك خديتهم تاع لونيكورن، بغيتكم تشوفوا الشكل ديالهم اكزاكتومون ها هما. وغادي نزيد نوريه لكم بيان سور اكثر في لا فيديو ديال لا شامبر دو بيبي، مي غادي نكون صايبلو لي بيان سور. دونك جايه لهذا الشكل، وهنايا لقيتها كانت برومو. دونك فوالا لو بري. وجايه على هذا الشكل. وبالنسبه لو تور دو لي دونك فهو خديته من نفس المغازه حتى هو. دونك لو فوالا خديته في هذا الموتيف هذا، وكاين ميم كوفرتور ديالو بحال هذا الشكل هذا، مي انا كنت هذا خديته قبل. دونك حتى ابري نزيد يعني الكوفرتور اللي فيها لو ميم موتيف. دونك فاش غادي نصايبها ولا غادي نوريها لكم بيان سور هنا في لا فوتو بدا كي غادي تجي دايره، وغادي نوريها لكم اوسي في لا فيديو ديال لا شامبر دو بيبي. دونك هذا لو بري ديالها. دونك هي خليتها لكم هنايا اكسبري باش نعقل لكم عليها. دونك 129 درهم. الوغ بالنسبه لي زوطخ زاشا اللي شريت، دونك انا خديت لا بروس دي شوفو و لونسومبل دي زونغل. دونك في هذا الشكل هذا خديتهم واحد لا بوتيك كيجيب حوايج لاسبان. دونك فوالا شنو خديت. الا عقلت هذا خديته ب 120 درهم، وهذا ما عقلتش لو بري ديالو اكزاكتومون. وخديت واحد يعني واحد بوغ ديكوراسيون ديال لا شامبر. دونك خديت هادو، فيها هنايا غادي تجي بحال جود نايت بحال هكا،
غادي باش نصايبها بيان سور غادي نوريها لكم في لا فيديو ديال لا شامبر. دونك كتجي بحال هكا لهذا الشكل هذا اللي كيبان لكم هنا لو لي، وهنا كتجي ملصقه في لو مور. دونك هادو كنت خديتهم مرجان، كانوا حاطين بزاف وحاطين بزاف لي يعني الشكلات اللي بغيتو بالنسبه للكبار وبالنسبه للصغار. الوغ شنو خديت اخر؟ دونك خديت مكيابي هذا اللي لقيتهم اون سولد. دونك فوالا لو بري التالي ديالهم اللي كانوا حاطينه قبل 100 درهم دونك ولاو 65. دونك خديت اون بلون وخديت في لا تاي بروميير موا دونك ان موا. شنو خديت اخر؟ دونك في المكيابي خديت هاد البنطلون هذا حتى هو ان موا. دونك خديته في هاد لي موتيف ديال ليشا والثمن ديالو 80 درهم. جاي على هاد الشكل. خديت اوسي مكيابي دونك هاد لي شوسيت في البلون وفي البلون وفي الغوز، ولو بري ديالهم دونك 40 درهم. جي بارطاج افيك فو ميم لي بري باش تاخذوا دي زيدي بحال هكا الا كنتو كدبروا على شي حاجه ولا تكون عندكم ديجا في راسكم. خديت دي بافوار هادو جو بونس لقيتهم سوا كارفور سوف مرجان. دونك جاي في هذا الشكل. ما عقلتش على لو بري الصراحه. خديت هذه جو مو رابيل بيان لوندروا منين خديتها. دونك خديتها من كارفور. دونك فوالا شاشيه من الفوق و لي غون ديالها. دونك هذه سيتم كارفور. دونك لا مارك اللي كيحطوها ديال المهم اللي تلقاوها في الجهه ديال نيو بورن كوليكشن. دونك ها هي سي باش كيبان لكم مزيان. ودابا بقات ليا شي حوايج اللي جاوني كادو وشي حوايج اللي خديتهم. المهم اون جينيرال دي فيتمون غادي نبارطاجيهم معكم حتى هما. الوغ هذه بيجاما، هذه كنت خديتها انا مرجان. دونك خديتها في لا تاي 3 موا. دونك فيها كامل فوق لو بول ديالها وفيها من تحت السروال متلاصقينش، وجايه في هاد لا كولور هادي. دونك هنايا الروج هنا لو كري و لو روج جايه على هاد الشكل. الوغ شنو خديت اخر؟ غنوري لكم كلكو كادو اللي وصلوني. دونك خديت هاد لي بودي هادو ميم هادو خديتهم مرجان. دونك جو مو رابيل بيان من خديت ديك البيجاما دونك خديت معاهم هادو. سي با واش كاين لو بري ولا لا، ما كاينينش، مي كاين هنايا. دونك خديت شي 3 موا. دونك فيها زوج. وبالنسبه لي بروميير زاشا اللي خديت دونك غنخليو لكم هنايا بيان سور في لا فيديو الا بغيتو تتفرجوا فيهم وفي لا بار دانفو اوسي. ودابا غادي نوريكم كلكو كادو اللي وصلوني. دونك وصلتني هاد البيجاما بيان سور هي السروال ديالها نتاع النوفوني هادي من يتزادوا يعني 0 موا. دونك فريمون صغيره بزاف يعني هادي 1 موا ولا 0 موا غادي نتاكد. 0 موا 3 موا. دونك هادي بور لي نوفوني هادي والسروال ديالها بيان سور. وصلني واحد لونسامبل اللي زوين بزاف. دونك نتاع ميني فيه هنايا من تحت السروال لاصق وهنايا شكل جوب وهنايا الشاشيه ديالو معاه. دونك هذا تيم ديال ميني غادي نوريه لكم. الشاشيه ديالو هنا فيها لي زوغاي ديال ميني، هنا فيها بابيون وهنايا جاي على هذا الشكل.
بالنسبه لدوطخ كادو اللي وصلوني حتى هما دونك غادي نحاول نبارطاجيهم معكم. الوغ وصلتني هذا انصامبل، و بيان سور هذا معاه كيجي من التحت ومن التحت كيجيو معاهم لي بات ولا كولون، دونك هكا جايين. هذا بالنسبه للانصامبل الاول. لو دوزيام انصامبل اللي جاي بحال هذا الشكل، وحتى هو من تحت دونك نفس الشكل ديال الاول مي في كولور مبدله، دونك فوالا. الوغ وجاوني دي بيجاما دونك في هذا الشكل في هاد لا كولور هادي بيان سور مع السروال ديالها، هادي في هاد لا كولور بيج، و لا دوزيام في لا كولور غري. فريمون فكروني هاد لي زونسومبل اللي كنوري لكم دابا، فكروني في لي فيتمون ديال الديسان انيمي اللي كنا كنتفرجوا واش كنا صغار، اللي هو سالي سورتو هاد لونسومبل. واخر حاجه في هاد لي زاشا غادي نوريها لكم، دونك هي هذا كنت ديجا بارطاجيتو معكم، اللي جاني حتى هو كادو. دونك سيت ان بول من الفوق ولا بحال كاب كيجي هنا فيه هادي، وشوفوا كي داير في الشكل ديالو. وهكا نكونوا سالينا هاد لو هول ولا ديرني زاشا اللي خديت. دونك جي بارطاجي افيك فو لو ماكسيموم، دونك الحوايج تولا اللي خديت. كاين حوايج اخرين كنت بارطاجيتهم معكم في لوطر فيديو، الا بغيتو تشوفوا غادي تلقاوها بلا بغدا انفو في لا فيديو اوسي. وبالنسبه لي زوطر زاشا دونك غادي نحاول نوريه لكم مع الوقت، وغادي تشوفوهم في دوطر فيديو ان شاء الله. جيسبر هاد لا فيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخرى ومع التكمله ديال لا ميم ايبيزود. وكنشكركم بزاف.